قدام براءة جمالها وحركاتها. شايف اللي أنا شايفه حكيم؟ كل قلب بيستسلم. يقصف عمرها، البنت حلوة يا نديم. بقدر أقول إنك كنت تحت الامتحان يا باشا. سجلي عندك ياسمينة، أنا معجب فيكي. امشي خلصنا. انت ياخدي كتير من وقتك ووقته هالخادمة. استحوا، أنت باشا وهو باشا. وهي قلبها مع مين؟ كيفو نادر باشا؟ أنا كتير عجبني. وأنت؟ ياسمينة، تنين، تلاتة والخميس بعد الأخبار على LBCI وال LDC.